معناها en deux mots طالبين plan de sauvetage. و secundo رئاسة الحكومة تتحرك يا خويا، حل تحقيق على البنك الفرنسي التونسي. هو historique apparemment، حسب ما فهمنا من كلام الوزيره، ما فهم شيء من ال BFT وموا توا. هي بنت الماليه. برغم بنت الماليه ما فاهمه حتى شيء. مشينا لها وقالت باش تحضر dossier. d'après اللي قالته ما فاهمه شيء من ال BFT. ال BFT فيه برشا خدمة وقادر اليوم الدولة كانت تحب تنقذ البنك الفرنسي التونسي تنقذه. طالبين une stratégie واضحه، واكثر من هذا يحل تحقيق على البنك الفرنسي التونسي، شنو يجرى فيه قبل وبعد الثوره.